يا مالك الأكوان، يا من أمات وأحيا وأسعد وأشقى، إلى من أشكو حالتي وأنت العليم القادر؟ ومن ذا الذي يجبر كسري وأنت للقلوب جابر؟ ومن ذا الذي يغفر عظيم ذنبي وأنت الرحيم الغافر؟ اللهم ارزقنا صدق الاعتماد عليك، وتيسير السعي إليك، ودوام القرب منك، وحسن الأدب معك. اللهم بقوتك على الطاعة قونا، وبحولك وقدرتك عن المعصية جنبنا، واجعلنا بآداب عبوديتك قائمين، وبجلال هيبتك معترفين، يا مولاي ويا سيدي.